عليكم خوتي وخواتاتي، نتمنى يا ربي كلكم تكونوا بخير وعلى خير وبصحه جيده. مرحبا بكم معايا في قناتي وقناتكم سعيده النساء. كما كتشوفوا دايره التريكو بالكول عندنا حنا هنايا الشتاء في اليوم. ما تقوليش واش راهو الصيف، والله ما تقولوا واش شهر 6 دابا، عندنا البرد اكثريه مع الصباح. المهم يلاه دخلت من الخدمه، غادي نشارك معكم الليله ديالي كيفاش اللي كندخل من الخدمه، اش غادي ندير، الشيوات اللي غادي نحط. غادي نلون شعري لان شعري ان شاء الله غادي نحط عليه ليماج في الصيف، خصني نبدا نوجد فيه بما ان فيه اللون كحل. باش نهرسوا الكحل خصنا على الاقل 2 ولا 3 صبغات قبل ما نحطوا ليماج، حيت الا حطيناهم على الشعر الكحل ما كيخرجوش، تيخرجوا حمرين. خصني نبدا نرجعوا مارو، عاد ديك الساعه نقدر نحط ليماج. وغادي ندير معكم كروبيت كروستيونت بسالاد فيرت، راه كتجي روعه. غادي نوريكم الطريقه تاع لي كروبيت كروستيون. بوم دو تيغ سوتي، راني رجعت البطاطا تسلق، انا كنجي من باب الدار ديريكتومون الكوزينه. غادي تعيشوا معايا ان شاء الله هاد الحويجات كلهم. مرحبا بكم، الف مرحبا. القناه قناتكم، وكنشكركم على الدعم ديالكم وعلى الحضور ديالكم، تنبغيكم جميعا. ودابا غادي نقيو هاد لي كروبيت، غادي نحطهم في وسط البيض ديال البيض، ماشي الصفر، البيض ديال البيض. شويه البزار، شويه التحميره الحمراء، وشويه ديال بيرسياد اللي هي بالقزبر والثومه والزبده، ونخليهم واحد نص ساعه، عاد ندوزهم في لاشابور. ودابا غادي نقيو لي كروبيت كما شفتوا هنايا. غادي ندير فيه شويه ديال البيض ديال البيض، الابيض ماشي الصفر. الفلفله مطحونه ولكن حاره شويه، وشويه ديال الكنور ديال الخضر اللي موالفه انا كندير باش يجونا ايبيسي، يعني يجونا شويه غولفي لي كروبيت ديالنا. والبزار اللي باش شفتوا تنخلطوا هاد التبزيره اللي قلت لكم مع البيض تاع البيض، الابيض ماشي الصفر هاد المره، الابيض. غادي نخليه هنايا، غادي نعصر عليه واحد الحامضه كامله ولا هي ليمونه، ونخلي لي كروبيت ديالي مرقدين وسط هذا الخليط. بين ما نطيب لي بوم دو تيغ سوتي، وكما شفتوا رجعت شويه ديال الكواريط اللي كفته نقليهم. الغدا ما ندي معايا الغدا، انا كنوجد حتى الغدا تاع غدا هي ما ندي معايا الخدمه. شامبينيون دو باري على هذا الشكل. المهم راه الناس كلها كتعرفوا بحال هاك، فوالا. وغادي نحتاج افوكا، وغادي نحتاج بصله بيضاء حريف، حنا كنقولوا ليها في بلادنا حريف. المهم غسلت هادو، قطعت هاد الشامبينيون غسلتو، غادي نزيد عليه شويه ديال الحامض. ولي كروفيت كما شفتوا راني حضرتهم ورقدتهم، دابا جايه لشي نص ساعه باش مرقدين بهذاك الخليط اللي وريتكم قبيله. ودابا غادي نعصر شويه ديال الحامض فوق، نعصر شويه ديال الحامض فوق الشامبينيون. انا باينه عيانه النهار كله ضاله قدامه، جايه مازال ندير لهم الشهيوات. فين بيلقاو واحد الام بحال هادي يا ربي، بالحق نهار يلقاو عيالاتهم يقول لك مرتي احسن منك، طيب احسن منك، ينساو هذا الشيء. المهم مبرعاهمكم، الله يخلي لكم وليداتكم. المهم تنعصروا الحامض على الشامبينيون باش ما يكحاش لينا الشامبينيون ديالنا. وغادي ندير عليه شويه ديال زيت الزيتون، فوالا، وشويه ديال لانيت كوم فو فويي. لانيت ما عرفتش كيقولوا ليه بالعربيه، والله ما عرفت. تعلمت انايا ملي جيت لفرنسا. لانيت شنو؟ بسباس،
يقدر البسباس هذا، دوك الوراق تاع البسباس والله الله اعلم، سامحوني. المهم لانات على هذا الشكل، نخلطهم مزيان ونخليهم. راه كتجي شلاضه غزاله. الشامبينيون راني حنا غادي ناكلوه خضر ماشي طايب ولا سوطي، غادي يطيب في وسط هاد الحمر. المهم الغزالات، هادشي اللي غادي نحتاجو. دابا وجدت لا شابلور فاش غادي ندوز هذاك لي كروبيت ديالي، يعني غندوزهم في هذاك الصفر البيض. راه كيما شفتوا كنت مرقداهم في البيض مع دوك لي زيبيس. دابا غندوزهم في الصفر وندوزهم في لا شابلور حتى نكملهم كلهم. تكون المقله ولا شي كاسرونه فيها الزيت سخونه، وغادي نقليوهم ونخليهم تيستقطروا. هادشي اللي بيخصنا باش نقادو لا سالاد اللي غادي تشوفوها معايا ان شاء الله. رديت هنايا الزيت يسخن باش نقلي هذوك لي كروبيت، هما كلهم دوزتهم في لا شابلور. دابا الزيت كتكون عندنا سخونه وتنحطوا فيها لي كروبيت. انا كيخلعني هاد الزيت سخون الله يحفظ السلامه. كما كتشوفوا الغزالات هنايا اليوم راه شيوات فرنسيه. درت الفلفله الحمراء، الفلفله الصفراء، الفلفله الخضراء، القرعه، الشامبينيون، درتهم شويه زيت الزيتون. المهم غادي تشوفوهم ما كيبانوش مزيان. هنا درت شويه تاع الكينوا، الولد اللي كيدير الرياضه خاصو الكينوا. هنا لي كروبيت ديالنا اللي ولاو مقرمشين، درت على شويه غوزي وشويه غوش باش يجينا الديكور زوين. كما شفتوا الشامبينيون غادي نبدا نحطو على شلاضه هكا. ودابا الشامبينيون غادي نحطو. هي كيف جاتكم لا سالاد، salade du crevette champignon de Paris. Voilà, salade de crevettes croustillante. الثلاث ديالي ها العشيوه ديالي إليغونت وجدات، غادي نجيبو عليها البويره. هنايا كما شفتوا الكينوا كومبلي، وهنايا لا سالاد. ولكن سالاد واش من سالاد، غير هادي راه تعشي تبارك الله. لو بواسون avec les pommes de terre sautées et les courgettes poivrons ou la sauce pour la salade. غزالات ودابا ان شاء الله غادي نبدل معكم اللون. كما شفتوا غادي ناخذ واحد لو ريسك قدو قداش خوتكم خدات واحد اللون شهب باش نكسر هذا الكحل، لان ملي كيكون الكحل خصك تبداي تكسري بعدا في اللون لو بغيتي تبدلي ليه اللون. وبما اننا من الصيف للصيف كندير ليماش، الا بغيت ندير ليماش ما غاديش يشدوا ليا في اللون الكحل، يعني خصني ضروري نهرس هذا اللون الكحل على الاقل شي 2 مرات قبل ما ندير ليماش. المهم نتوما عرفتوا انني غادي ندير ليماش في المغرب، ديما كنديرهم في المغرب حيت تعرفوا يقادوهم. راني قررت نجي للمغرب ان شاء الله في شهر 7 من 15 والفوق ان شاء الله نتلاقاو في مراكش. المهم خديت البنات مشيت الميستي غريف. المهم غادي ما بقاش عندنا الحق نوريو لا مارك. خديت لوريال كما كتشوفوا، سي فريمون هذيك دايره 14 اورو في المغازان، لقيتها في ميستي غريف البنات ب 2.50 اورو. هذا هو اللون اللي خديت النمره 6، هو باش بغيت نهرس هذا الكحل ديال شعري. المهم خديت منها جوج، خديت جوج كما شفتوا. نشوفوا شحال باين شعري. وخديت هاد لا كريم ايبيلاتوار، هذا خديته ب 2 اورو. ب 2 اورو. لا بغيتي تشريه من المغازان خاصك على الاقل من 4 اورو الفوق. 4 اورو كاينه 3 اورو 90 4 اورو. المهم خليكم معايا، غادي نبدلو هاد الشعر، اما نرجعو صوفا شهب اما نحصلو على شي حاجه. جو برون ريسك. نبداو بحول الله. بسم الله. ناري كيبغي يرجع. Alors, numéro 1. شوفوا الشعور شحال طوالو على الصيف اللي داز.
المهم غادي نبداو من لاغاسين. اوغفوار اللولي كحال. جيسبيغ ما يخرجش غدا احمر. المهم القرعه الاولى ضروري غادي نطلي بالزربه باش تخرج ليا نفس اللون، والقرعه الثانيه عاد نبداو نشق بها بشوي بشوي. الرخا لله ما غاليش، الرخا لله ثمنها ما غاليش. عندك كي تحيد ليا شعري. البنات والله ما نافقكم، انا كنطلي في شعري وخايفه. علاش؟ حيت تكشكش هاد الصباغه، خفت غير غدا نصبح قرعه ما عندي حتى زغبه ونعاود ديك لا غوسيت ثاني ديال زيت الحشيش. وليت بحال شي ناري وخرج ليا صوفه. البنات هادشي تيبان ليا مكشكاش. غادي نشوف واش من اللون غادي يخرج. غادي ندير عليه هاد السلوفان ونخليه 25 مينوت، حيت كحل غادي نخليه 25 مينوت ونشوفوا النتيجه مجموعين. نكوفروا ريوسنا بهذا الميكاب. ايوا الكوافور ما قامش عليا غالي. الكوافور ما كان قامش عليا غالي، ولكن لا ليسيف التيد غادي يقوم عليا غالي. ديما انا خصني ندير باغتو تنطلي الدنيا. وطلب طليتها الارض، سروالي، تريكويا، هادي هي الصباغه ماهره. وبما انني بغيت نهرس هي اللون قلت نمشي للمغرب عاد ندير ليماج، صراحه تيديروهم زوينين. احسن نهرس اللون بوحديتي بلا ما نمشي عند الكوافور. زايده فينا المهم هادشي ولا كيبان ليا شهب. المهم ولا كيبان ليا شهب. ايوا كي جيتكم راسي داير كي الكرموسه. المهم غادي ندير واحد الكوماج لوجهي حتى هو. المهم ولا كيبان ليا شهب. خوتي خواتاتي تنشكركم على الاتباع، وغادي نعرفوا النتيجه في الفيديو الجاي. اما نجيكم قرعه اما شهبه، وحده فيهم، اما بين وبين.